بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد ما دامت الصلاة، وصل على محمد ما دامت الرحمة، وصل على محمد ما دامت البركات، وصل على روح محمد في الأرواح، وصل على سورة محمد في الصور، وصل على اسم محمد في الأسماء، وصل على نفس محمد في النفوس، وصل على قلب محمد في القلوب، وصل على قبر محمد في القبور، وصل على روضة محمد في الرياض، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على تربة محمد في التراب، وصل على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأحبابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.